السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تنظم دار الشباب المسيرة الخضراء بسهلة التابعة للمديرية الإقليمية لقطاع الشباب والرياضة بتازا عدة أنشطة ثقافية وتربوية وفنية على منصات التواصل الاجتماعي فيسبوك ويوتيوب. بداية نطلب من المتابعين لهذه الأنشطة الاشتراك في قناة دار الشباب مسيرة خضراء تهلا على اليوتيوب. بعد ذلك في هذا الإطار قامت مؤسسة دار الشباب مسيرة خضراء بتهلا بتنسيق مع السيد عثمان بناني المستشار في التسويق الرقمي ومؤسس شركة ديجيتوان بتنظيم محاضرة عن بعد بعنوان Entrepreneuriat 2.0. وبهذه المناسبة تتقدم دار الشباب مسيرة خضراء بالشكر الجزيل للسيد عثمان بناني على مشاركته معنا في البرامج المنظمة من طرف دار الشباب المسيرة الخضراء بتهلا. كما نشكر المديرية الإقليمية لقطاع الشباب والرياضة بتازا ومديري دور الشباب بالإقليم على المتابعة. حتى لا نطيل عليكم نترككم الآن مع المحاضرة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مساء الخير متابعينا الكرام على صفحة أشنو نقدر ندير صفحة دار شباب المسيرة الخضراء بمدينة تهلا. معكم عثمان بناني، انتربرونور، مؤسس شركة رقمية ديجيتال اون اجونسي ومستشار في مجال التحول الرقمي ولا سكون ابل لا ترانسفورماسيون ديجيتال. في هذه الأمسية هذه طلبات منا دار شباب المسيرة الخضراء بمدينة تهلا لانيماسيون ديال واحد لو لايف على لو سوجي ديال لونتربرونيا واكزاكتومون لونتربرونيا 2.0. دونك كيمكن لكم في اي وقت من هذا لو لايف بيان سور طرحوا اسئله ديالكم ايغالمون هادشي اترافير لي كومونتير. اللي عنده شي سؤال في لونتربرونيا فمرحبا به ممكن يطرحوه في لي كومونتير وابخي غادي نحاولوا نجاوبوا على لي كيسيون كاملين ديالكم. انسي اللي بغى يلتحق بينا في لو لايف ويدخل عنده كلمه او عنده سؤال ولا مداخله سي بوسيبل انه يطلب لو ليان وانا غنصيفطو ليه ويدخل يقدر يدير المداخله ديالو ولا يطرح السؤال ديالو. الوغ entrepreneuriat 2.0 علاش هاد لو تيت؟ واشنا هي الانتربرونيا بالضبط؟ شنو المعنى ديالها؟ هادشي كامل غادي نهضروا عليه ان شاء الله في هذا اللايف. داكور كو سا سوا بيان سور اللي حاضرين معنا دي زونتربرونور دي جون ولا دي بيرسون كي سويت كري لونتربريز ديالهم دي بورتور دو بروجي او لا حتى دي سالاري اللي باغيين يدخلوا للدومين ديال لونتربرونيا. داكور الوغ الا شدينا هذه الكلمه ديال لونتربرونيا ولا مقاوله ببساطه درناها سور جوجل اوتوماتيكمون غتعطيك هي لونسومبل ديال لي زاكتيفيتي كما كنقولوا au sein de l'entreprise ou qui vise le développement d'une entreprise ou le but final de les actions اللي ممكن يداروا في l'entreprise هو la création de la valeur. وهذا la création de la valeur هي ce qu'on appelle الربح المادي ولا الفلوس يعني بطريقه بسيطه. الوغ هذه لا ديفينيسيون اللي راها شائعه بيان سور اللي اذا طابيتيها دابا اكطوالمون سو جوجل غادي تعطيك هذه المساله. اوكي في ويكيبيديا كما كنقول. ابخي باش نفسر لكم لونتربرونيا avant de passer l'entrepreneuriat 2.0 باش نعطيكم لونتربرونيا من وجهه ديال النظر ديالي غنتقاسم معكم واحد القصه. داكوغ نعاود لكم واحد القصه بسيطه وهاد القصه هذه كتفسر اكزاكتومون اشنا هي لونتربرونيا. القصه ديال واحد جوج ديال الشباب داكوغ كانوا في واحد القريه وهاد القريه هذه بسيطه يعني ما فيهاش واحد لاكتيفيتي اندستريال ما فيهاش تجاره ما فيهاش كذا وكانوا نهار كامل هما كيبقاو كيدوزوا النهار كامل ديالهم جالسين في
الطريق اولا جالسين حدا يعني في الممر ديال اللي كيدوزو الناس ديال القريه، وهما يلاحظوا بان الناس اللي كاينين في ديك القريه يوميا كيهزوا كما كنقولوا السطوره ديالهم وكيمشيو حتى لواحد الجبل فيه واحد العين ديال الماء باش يسقيو الماء ويرجعوا للقريه. يعني يوميا كيسقيو الماء وكيجيو للقريه باش كما كنقولوا يلبيو الحاجيات ديالهم في ذاك. هما بجوج قالوا كاين واحد العدد ديال الناس ما عندهمش القدره على يديروا هذا الطراجي هذا يوميا. سكون غافا غادي نبروبوزي واحد لو سيرفيس ديالنا حنا، غنوليو حنا في بلاصه ما الناس ديال القريه يمشيو يجيبوا الماء من تما، حنا غنمشيو نسقيو لهم الماء ونجيو. اوكي. المهم صايبوا واحد العدد ديال السطوله، تفاهموا مع يعني ولاو خدامين مع الناس ديال القريه بواحد الاجره، وداك الاجره اجره يوميه اللي كيجيبوا ليه السطل ديال الماء كيخلص واحد المقدار اللي معروف ديال الفلوس. داكوغ. فيوميا كيمشيو من سميتو من القريه حتى للجبل كيسقيو ويرجعوا يسقيو ويرجعوا 5 6 فوا في النهار، 5 6 ديال المرات في النهار تقريبا حتى كيتسالى حتى كتوصل العشيه وكيتسالى النهار. المساله متعبه واحد شويه. واحد فيهم فكر، واحد في هذوك جوج ديال الدراري فكر ان هاد الطراجي ديال انه يمشي يجيب الماء من الجبل ويردو حتى القريه يقدر يدير واحد التيو، واحد الانبوب. داكوغ. فكر في واحد الانبوب غيبنيه، وهذا التيو هذا غيتم هابط من راس الجبل. داكوغ. وغيدير ليه البيريات فاش غادي يهبط وكذا، وغيكون جاي بواحد الطريقه مايله وغيديستريبي الماء في القريه كامله. دونك اللي بغى الماء غادي يجر غير الخيط. داكوغ. بحال غيحل الروبيني بهذه المعنى هذه ويوصل ليه الماء وكذا. بحال نقولوا اول واحد فكر في القضيه ديال الانستالاسيون ديال الماء والروبيني. اوكي. مشى كيجري بدا كيرسم مخطط لذاك لانستالاسيون اللي غادي يدوز واش غيحتاج فيها ديال الحفير باش غيحفر ما بين الجبل والجبل بالفاس، وغادي خصو شحال ديال الخشب باش يقاد داك الكانال ديال الماء اللي غادي يدوز ليه الماء اسي دو سويت. مشى هز داك الرسومات وداك لي بلون اللي صايب ومشى عند صاحبو كيجري. يا ودي لقيت واحد الحل لهاد المعاناه ديالنا اليوميه، عاد باش نخدموا يوميا بواحد الاجره ونبقاو نمشيو ونجيو. راه كاين امكانيه اننا نبنيو واحد لانستالاسيون ديال الماء، والناس ديال القريه غادي نفرضوا عليهم انهم غادي يخلصوا واحد المبلغ شهري لقاء يعني استعمال هذه القناه ديال الماء اللي غادي نبنيوها حنا وغادي تجي. تقدر كتقول ما يمكنش وخصها وقت وخصها بزاف. حنا دابا حنا لقينا خدمه، حنا خدامين كنشدوا واحد الاجره في النهار مزيانه، فالحمد لله. يعني ما كاينش لاش نمشيو نزيدو نحرقوا راسنا وعاد نصايبوا هاد القناه وهاد المساله تصدق ولا ما تصدقش، والناس واش يبغيو نخرطوا فيها ولا ما نخرطوش، مساله فيها الريسك. فما ما تصنطليش. مشى الاخر ولا كيخدم معاه مثلا، ولا مشى الاخر جا واحد النوع ديال الاحباط، ولكن عزم على انه يبني هذيك القناه ديال الماء، انه يبدا يبني فيها. وبدا فعلا كيصايب لي بلون وداكشي اللي خاصو. ولا فاش كيخدم معاه في النهار كنقل الماء بقى كيخدم معاه وكيدخل واحد العدد ديال الفلوس في النهار، ولكن كيخدم مثلا 3 4 السوايع ديالو، كيسالي داك السوايع ديالو كيمشي كيبدا يبني الكانال ديال الماء من الجبل للقريه. يوميا كيبني دقه بدقه شويه بشويه حجره بحجره على اساس انه غادي واحد النهار غادي يوصل. الصديق ديالو في نفس الوقت كان كيخدم ساعات اكثر، يعني مثلا بلاصه ما يخدم 3 4 السوايع ولا كيخدم 6 7 ديال السوايع باش يزيد يربح ويليفري ما اكثر ويزيد يدخل فلوس اكثر. وفي العشيه كيمشي للقهوه وكيتقهوى في القهوه ديال القريه، خدا واحد الدويره صغيره بدا كيخلص فيها، ودار واحد ليكو سيستيم، واحد النظام الحياه ديالو اللي مرتاح فيه، ما كما كنقولوا يعني ما فيش الريسك، يعني ستابل. كيفيق مع الصباح كيبدا يدي السطوله ديال الماء كيتخلص. الاخر الفلوس اللي كيدخل قليل، دونك ما كانش كيستمتع في نفس الوقت بحال الاخر، ما كيجلسش في القهوه، ما عندوش ما نجحش يدير شي دار ولا شي حاجه، ولكن كان كيدوز النهار ديالو كامل في المحاوله ديال يبني داك الكانال ديال الماء ديالو. ان سارتان مومون داك خونا الاخر اللي بغى يبقى يخدم بالاجره وكان كيخدم سوايع بزاف، واحد النهار هو جايب سطوله طاح
تهرس. Donc il est incapable de travailler pendant une semaine ou les deux. لقى راسو انه اصلا ما جامعش شي حاجه كثيره، يعني كانت شي حاجه بسيطه يلاه كياكل منها وما كيخدمش، اذا ما كيدخليش لو سالير ديالو اوتوماتيكمون. باغ كونطخ الاخر في نفس ذاك الوقت كنكمل الرياليزاسيون ديال داك الكانال ديال الماء، و تفاهم مع القرويين على اساس ان غادي الا بغى يدخل لهم واحد تيو ديال الماء من الكانال اللي جايبو هو، كيبقاو يخلصوا شهريا واحد المبلغ، ولا جالس في الدار ما بقاش كيخدم، ما بقاش بيان سور حيد البروجي ديالو ديال الكانال سالا الخدمه فيه، وما بقاش تلغات ديك القضيه ديال ان الناس خصهم يجيبوا الماء في السطوله وكذا، ولا كاملين كيتبازاو على الكانال. وحتى فاش برا داك خونا الاخر اللي كان ما بغاش يدخل معاه في البروجي، ما سميتو ما بقاش عليه لا دوموند كاع كاريمون، حيت كاع الناس كيستافدوا من الماء من القناه ومن الكانال اللي بناها داك الشخص. المثال ديالنا اللي عطانا دابا في هذه القصه هذه هو المثال ديال لو سالاريي اي لونتربرونور. الوغ لو سالاريي كيخلق واحد ليكو سيستيم ديالو، كيخدم بواحد لو سالير، بواحد كيما كنقول واحد لو مينيموم، داكوغ، ولا حتى لو ماكسيموم اسيدي، داكوغ. و اشاك فوا كيبغي اوغمونطي لي بينيفيس ديالو خاصو يخدم سوايع اكثر، خاصو يقلب على اون بروموسيون، على اون ريسبونسابيلتي اكثر او سان ديال لونتربريز، ولكن ديما داك لو كان ديالو كيبقى ليميتي وكيبقى اتاشي بداك ليفور اللي كيدير. يعني ملي كيدخل كيبدا الخدمه ديالو في الحياه ديالو، ملي كيبدا وليفور الخدمه غادي وكيطلع، داكوغ، غادي وكيطلع، جامي ما كينزل، ما تلقاش ان سالاري الكورب ديال ليفور اللي كيبدا في الخدمه ديما غادي وكيطلع. باغ كونطخ لونتربرونور هو celui qui cherche l'opportunité، كيقلب على l'opportunité فين كاينه، وفاش كيديتيكتي l'opportunité كياخذ لو ريسك باش على اساس داك l'opportunité يقدر يبني واحد لو بروجي اللي يقدر يكون غونطابل بالنسبه ليه واحد المده طويله، داكوغ، سون انه يبذل نفس ليفور اللي كان كيبدا في الديبار. كيولي داك ليفور، يعني فاش كيولي ليفور ديالو، الا شفنا ليفور ديال لونتربرونور في الاول كيكون كبير بحال هكا، واحد شويه كيبدا يهبط حتى كيولي في لافان ديال يعني الخدمه ديالو فاش كيقرب هو سن التقاعد كيولي زيرو ايفور، اي مالغري سولا لو كان ديالو كيبقى ديما طالع وديما طالع، داكوغ، باسكو نجح انه يبني واحد لو سيستم. دونك هذا هو الفرق الكبير ما بين لونتربرونور وما بين لو سالاريي اللي كنشوفوه يوميا. الاشكال هو في الوقيته اللي كتكون كدير داك ليفور طون كونتربرونور باش تستغل داك لوبورتونيتي وتبني داك الكانال دو ديالك، داك القناه ديال الماء ديالك اللي غتخليك من بعد ما تخدمش كيف ما داك خونا اللي في القصه. في هذه الوقيته باش كتكون كدير ديك الخدمه، باش كتشوف خوتنا اللي راهم عايشين الحياه ديالهم بواحد الطريقه كما كنقولوا بخير، وكيصرفوا كيمشيو لدي كافي كما كنقولوا كلاس، كتلقاهم كيمشيو بلايص اللي بشكل كيصرفوا بواحد الطريقه اللي ما تقدرش تصرفها انت اوتون كونتربرونور في البدايات ديالك فاش كتكون كتبني البروجي ديالك، باسكو تابع بزاف ديال الحوايج، تليميتي لي شارج، خاص باش تقدر توقف داك البروجي، سينو ما غاديش تقدر تساعد. هذاك المساله هذاك المساله اللي كتوقع لك فاش كتشوف هذوك الناس اوتوماتيكمون بزاف ديال الناس كيتخلاو على البروجي ديالهم وعلى لونتربرونيا ديالهم، دونك اوتوماتيكمون ما كيدوش ان بروجي لا رياليزاسيون. نجيو دابا لونتربرونيا 2.0 ومع اول سؤال ديال السي نسيم نو، واش كاين افاق ديال المقاوله في مجال التسويق الرقمي؟ الوغ جوستومون هذه اللي هضرنا عليها دابا في الديبار هي لونتربرونيا اون جينيرال. اليوم كنعيشوا واحد لاغ ولا واحد لاج جديد ديال لونتربرونيا، دونك ما بقاش نفس العهد القديم، ولات لونتربرونيا دابا 2.0. كيف ما كنعرفوا في اللوجيسيال انفورماتيك، اي لوجيسيال انفورماتيك كتخرج به واحد لا سوسيتي، كتخرج بواحد لا فيرسيون الاولانيه، فيرسيون نيميرو 1، ابري كتخرج لا فيرسيون نيميرو بوتيتر 1.5، après qu'est-ce la version 2, d'accord, 3, ainsi de suite. Chaque année, chaque amélioration, chaque changement radical كتبدل ولا كيتبدل معاه le numéro de la version pour dire à l'utilisateur راه شوف on a passé de la version 1 la version 2 où il y a une grande différence. D'accord.
هاد الاكرونيم ولا الطريقه ديال التسميه ولينا كنسمعوها حتى في الكوميرس ولا كتسمع كوميرس 1 كوميرس 2.0 داكوغ اندستري 4.0 دابا في الاندستري on parle de l'industrie 4.0 entrepreneuriat 2.0 d'accord génération 2.0 donc بحال une deuxième version كاين واحد لو شونجمون راديكال ما بين الناس اللي كانوا في l'entrepreneuriat ولا لي زونتربرونور de passé les entrepreneurs d'aujourd'hui وهذا لو شونجمون هذا جزء كبير منه جاي من لا بارتي ديال التسويق الرقمي داكوغ او لا ديجيتاليزاسيون aujourd'hui les opportunités اللي ولاو في الديجيتال مثلا كيختصروا الوقت والمده على لونتربرونور يعني لي رياليزاسيون اللي كان كيديرهم لونتربرونور فيرسيون نيميرو 1 الفيرسيون القديمه كانوا كيطلبوا منه 10 ans مثلا بور اريفي لواحد لوبجيكتيف عاد باش لونتربريز ديالو تعرف ودير بلاصتها في المارشي ورياليزي واحد الاخر واحد لو كان ولا اليوم لونتربرونور في 10 شهور يعني 10 mois على بلاص دو 10 ans هزينا 10 ans حطينا بلاصتها 10 mois ولا كيوصل لبوكو دوبجيكتيف من بيناتهم واحد ليكزامبل كونكري هاد اليوم شفتو ديال اون انتربريز سميتها بريديكتيفيا اون انتربريز امريكان ديال واحد الشاب الشاب كنظن واش سوري شاب يعني ما شاء الله شاب عربي مسلم انتربريز سميتها بريديكتيفيا لونسها في الامريك اون انتربريز ولا اون ستارت اب اون ستارت اب اللي مختصه في الانتيليجنس ارتيفيسيال الذكاء الصناعي l'intelligence artificielle orientée في لي انفستيسمون في لا فيسكاليتي يعني شنو معنى ان هاد لابليكاسيون هاد لا بلاتفورم هاد ليدي ديال لونتربريز ديالو كتخرج دي سوليوشن ولا دي لوجيسيال اللي كيعاونوك تختار شنو هما الاسهم اللي خاصك تشري شنو هما فين خاصك دير لي انفستيسمون ديالك شنو هما لي بروجي غانيون هادشي بالنسبه لي انفستيسور كبار وهذا ان مارشي محرك بزاف في امريك دي ان كاينه الاندستري بزاف وزونتربريز بزاف اوكي هاد السيد هذا في مده ديال 10 شهور في لو بوست اللي قريت قبيله الانجازات اللي كاتب ديالو خرج اول سوليوشن ديالو 100% انتيليجنس ارتيفيسيال يعني هي بطريقه اوتوماتيكيه كتحدد لك الشركات اللي ممكن تانفيستي فيها وممكن تدخل فيها كمستثمر ويكون عندك ربح جوج ربح جائزه اوروبيه كبيره تصنف ما بين من عند واحد لورغانيزاسيون اللي كتسمى لو فيوتور ويب داكور اورغانيزاسيون مثل الفيوتور ويب في لونيون اوروبيه كتعطي جوائز لي زونتربريز داكور اللي كيبارتيسيبيو في ليفولوسيون ولا في لو شونجمون ديال الويب يعني كيختاروا لنا ويب جديد يعني هما المستقبل تصنف ما بين 40 احسن ستارت اب في لوروب داكور خدا واحد جوج ولا ثلاثه ديال الجوائز عالميه في لو ميم نيفو نجح انه يدير شراكات استراتيجيه ودي بارتناريا مع بزاف ديال لي زونتربريز لان هذوك الجوائز اللي كان كياخذوا الاعترافات اللي كانت كتتم ليهم من عند هذوك لي زورغانيزاسيون كبار بيان سور الناس غيوليو يقلبوا يديروا شراكات معاه ماشي ولا غيمشي يقلب على الشراكات اوكي وفي نفس الوقت نجح انه في ظرف ديال 10 شهور يجتذب 7 ديال لي زانفيستيسور اللي دخلوا معاه في البروجي ديالو هادشي كامل داروا في 10 شهور هادشي ما كانش ممكن عند l'entrepreneur version numéro 1 aujourd'hui avec l'entrepreneur version 2.0 c'est possible de réaliser des grands objectifs ou des réalisations كبار في 10 شهور والمثال كاين قدامنا وهادشي غراس والديجيتال وغراس à l'intelligence artificielle ou la transformation digitale tout ce qu'on اي حاجه في الديجيتال bien sûr c'est grâce à ça également يعني في المساله ديال واش التسويق الرقمي فتح مجال bien sûr للمقاولات plus le temps اللي ليميتي في لا رياليزاسيون ماشي غير لو طون اللي ينقص ولكن واحد البعد اخر بعد ثاني اللي تقلص بزاف اللي هو لا ديسبيرسيون جيوغرافيك يعني حتى يعني لو طون ولا ديستانس ما بقاش شي حاجه سميتها لا ديستانس مع
بعد l'entrepreneuriat 2.0 اللي كتبازا على الديجيتال وليتي اليوم كتكون بحال انا اليوم دابا فاس اي اون ايشونج دي زيدي مع دار الشباب مثلا ديال ستاهله لوندومان بوسيبل ان تكون مدينه كازا بوسيبل تكون دوله اخرى كاع كاريمون دونك اوتوماتيكمون كاين واحد التقلص كبير في المسافه حيت ان ممكن اليوم دير لاكتيفيتي ديال لونتربريز ديالك واحد المسافه يعني كبيره بزاف وممكن تغطي ماشي غير مدن ولكن دول من ناحيه ديال لاكتيفيتي ديالك. الوغ جوج ديال الابعاد مهمين تم الاختزال ديالهم غراس ديجيتال اوجوردي وعطاو دي زوبورتونيتي لي زونتربريز اللي ما يمكنش تعطى سميتو دوطخ زونتربريز. في ظل هذا التحول هذا في لونتربرونير 2.0 كاين حوايج اخرين مشاو ماتت سكون فاش كنهضروا على تو سكي ايتود فيزابيليتي واش مون بروجي فيزابل ولا لا جو باس اون اني ا فير اون ايتود ولا 2 ans وانا كندير انا كنقول لك 10 شهور هذا السيد هذا نجح يوصل ديجا لو نيفو انه يكونوا معاه 7 ديال لي انفستيسور كبار افيك ان انفولوب فينانسيي تري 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 انتريسون. فاش تقول لي انت غادي دير ايتود مارشي فيها 10 شهور راه مشكل داكوغ c'est un problème. Donc automatiquement مات هذا الشيء هذا automatiquement دابا l'entrepreneur il commence pas avec une entreprise, il commence avec la notion de ce qu'on appelle start-up. Start-up il a la définition ديالها ماشي هي entreprise. Start-up d'accord هي واحد l'entreprise ولا واحد l'organisation ولا واحد l'unité صغيره d'accord اللي كتلونسا tout au départ avec les moyens de bord d'accord les moyens de bord يعني داكشي اللي كاين عندك OK pour tester une idée ou un produit innovant d'accord شي حاجه اللي كتبازا على l'innovation et après au cours ديال داك لو تيست كيلقى l'entrepreneur اللي فوز داك ستارت اب ان بيزنس موديل يعني يقدر يبدا بواحد الفكره يجربها ابخي مثلا ان موا ما يبروبوزي لي برودوي ديالو ولا البرودوي ديال لو كليون لي كونسوماتور في المارشي يقدر يقول ليه لا ايكوت هادشي راه ما خدامش يلقاك هي اون اوتر ايدي لا il faut changer la vision rapidement s'adapter et sortir avec un business model parce que au moment فاش نكونوا في واحد ستارت اب كنكونوا كنقلبوا على البيزنس موديل ديالنا ديك الساعه ما خصناش نكونوا سادين على راسنا خويا فوالا هاد اللي باش بديت بها هي باش غادي نكمل هي باش غادي نموت جو في rien faire si l'idée ne marche pas il faut la changer et il faut l'adapter il faut l'évoluer. D'accord. Après, ce qu'on appelle bien sûr, une fois que tu as le business model d'IELK, les 3, 4, 5, 10 mois, ok, درتي un tracking, يعني درتي واحد le suivi ديال les activités d'IELK, ce que tu as fait, ce que tu as réalisé, combien de personnes a acheté ton produit, combien des entrées tu as réalisé, combien de chiffres d'affaires, les erreurs que tu as corrigées, le potentiel et les prévisions futures à l'activité que tu as menée avec les 10 mois, présenter chez un investisseur où tu vas avoir, fin de le caradie, un important enveloppe qui va t'aider à augmenter, à améliorer votre business model. Pardon pour cette coupure. Donc, هدف فيما يخص ستارت اب. Donc, automatiquement, كما قلنا, start up c'est une entreprise scalable rapidement après qu'il trouve واحد البيزنس موديل. Une fois déjà سمات في الكلمه كتلقاها جوج ديال الكلمات en anglais start up. Donc start c'est commencer, up c'est se lancer. D'accord? Commencer et se lancer. Alors وهذه il est totalement différente par rapport à l'entreprise. ديال شحال ديال المساله هذه سهلت علينا لو كومونسمون ديال l'entreprise. ما بقيتيش خاصك ان بيرو بزاف وفلوس بزاف باش تبدا une entreprise. راه deux personnes qui se rencontrent في واحد لو كافي
d'accord, avec un ordinateur ou شي حاجة بحال هكا بسيطة, ils vont commencer une entreprise. Et après, هذيك l'entreprise اللي صايبوها في الكافي, après 1 ولا 2 ولا même 3 mois غتولي القيمة ديالها دي millions et des millions في المارشي. واش شفناه مع des sites internet qui se lancent soit au niveau national soit au niveau international, d'accord, mais ça demande vraiment un entrepreneur derrière اللي فاهم هاد اللعبة ديال l'entrepreneuriat 2.0 qui va profiter du contexte ما يحطش راسو des barrières في المسائل ديال l'investissement ديالو. الوغ السؤال الثاني ديال السي رشيد, شنو هما الخطوات في نظرك اللي ممكن يتبعها الشباب المغربي باش يبداو شركات ناشئه وعالميه كتبيع منتوجاتها وخدماتها للتسويق ولا السوق الدولي؟ كيسيون تري امبورطونت. هاد لي زيتاب هادو اسويفر تقريبا هو اللي كنا كنجبدو دابا. اولا بعدا تكون واعي بالكونتكست اكطويل ديال لونتربرونيا 2.0 ان سا شونجي. ما تفكرش لونتربرونيا كيما كانوا يفكروا فيها الناس ديال 1990 ديال 2000. دونك ما تفكرهاش كيما كانوا يفكروا فيها الناس ديال 2015. ما تفكرش كيف ما كانوا كيفكروا الناس ديال 2020. داكور, il faut se mettre à jour. D'accord, اليوم on est en 2021. Ce qu'on a vécu le coronavirus à date, ça a boosté le marché. Ça a bombardé les chiffres. Aujourd'hui, l'e-commerce, le chiffre a carrément doublé. Parce qu'on trouve le chiffre réalisé des opérations e-commerce d'accord, pour cette année. Alors, c'est carrément le double. Alors, هذه من ناحية. Deuxième étape, après, l'insan يكون à jour. Ce qui est très important, c'est innover. D'accord, innover. Essayer de prédire le futur. C'est-à-dire, كاع الشركات اللي بداو هذه 10 سنين واليوم كنحسبوهم من اكبر الشركات بداو بدي زيدي qui n'existent pas, وإلا عرضوهم على الناس داك الوقيته كيكونوا دي زيدي كيبان لهم دي موفي زيدي ماشي دي بون زيدي, دي زيدي فاشلين كما كنقول. اوكي, لا هاد بالنسبه لهاد القضيه هذه. دونك الا رجعنا لو تخيل راسك انت في لي زاني 2000, داكور, وجا عندك ان انتربرونور بحال الشكل ديال مارك زيكنبرغ, لو بريزيدون لو ديريكتور جينيرال ديال فيسبوك, قال لك بان جو في فير ان سيت انترنت. تخيل راسك انت, داكور, قال لك انا غادي ندير واحد لو سيت انترنت, وداك لو سيت انترنت اون فا ميتر لي فوتو ديال لي بيرسون, داكور, والناس غيبقاو يدخلوا يديروا اسكو جيم ولا جيم با, لايك ولا ديسلايك, يعني جيم هاد لا بيرسون جيم با هاد لا بيرسون, peut laisser des commentaires على la photo ديال la personne. Est-ce que واش تانفيستي معايا, واش تدخل معايا في الانفستيسمون؟ ما غاديش تبغي تدخل معاه. دونك علاش؟ حيت ليدي ديال فيسبوك اون 2000 كانت اون موفيز ايدي, داكور, بور الناس اللي في ديك الوقيته اللي يعيشوا فيه موفيز. ولكن اليوم الا جا دابا فيسبوك اكطوالمون بهاد لو فوليوم اللي كاين عنده ديال الناس وبهاد الشيء راه محقق اكطوالمون, قال لك دخل معايا انفستيسور, داكور, بحال الا ما نعرف بحال تحلات لك كما كنقولوا لي دوغادو, غادي تقلب اليمين ولا اليسار تجيب داك لو مونطون ودخل معاه اوطون كو انفستيسور كو اكسيونير. علاش؟ حيت tu es conscient من l'importance ديال هاد ديال الفيسبوك. اوكي, الوغ دوكو هاد لا كونسيونس هادي ما كانش في الاول, حيت كان كيبان لنا بان ليدي اللي موفيز, ولكن مولاها امن بها وخدم عليها حتى وصلت لهذا النيفو اللي راها فيه دابا. لا ميم شوز اوجوردي, الا عندك اون ايدي, داكور, الا كانت اور لوردينير, يعني برا لوردينير, وكان كيبان لك بان افيك لو طرافاي تو فا ريوسي, و بان هاد ليدي ديالك لي نوفيل ما كاينش في المارشي, خدم عليها وامن بها افيك لو طرافاي, غادي ترضى اون بون ايدي. وكاين اللي كيقول لك لا où il y a les bonnes idées, là où il y a les grandes entreprises et les grands investisseurs, باش كتكون اون بون ايدي ما يمكنلكش تدخل تنافس تما. باش تكون عندك اون بون ايدي زوينه وكيعرفها كلشي اسي دو سويت, اون ايدي غانيون, كتلقى تما لي غران انتربريز اللي كيحطوا دي مليار في النهار على داك ليدي, ولكن اون موفيز ايدي حتى واحد ما غيشوف فيها, داكور. اي كما كنقولوا التمع للميت ولا l'entrepreneur 2.0 هو qui va détecter داك l'idée ou داك l'opportunité, qui va travailler sur ça
pour arriver لهذا le stade اللي وصلوا ليه هاد les grandes entreprises. Deuxième étape, deuxième étape, donc avoir une idée originale, d'accord. Troisième étape, ماشي غير l'idée اللي كتنفع, d'accord, ولكن il faut avoir une vision qui est claire, qui est bien définie. Avoir une vision, c'est-à-dire علاش انت غادي دير داك الفكره, علاش غادي دير داك l'entreprise, d'accord. علاش غادي دير داك الخدمه, علاش غادي تبقى تفيق مع الصباح كل صباح وغادي تبقى تخدم في داك l'entreprise حتى دير 30 او 40 او 50 ولا 60 سنه وماشي مشكل. شنو هي لا ميسيون اللي غادي دير, d'accord. aujourd'hui مثلا حنا في ديجيت اون عندنا واحد لا فيزيون, حنا اون اي كونفانكو ان اليوم المغرب محتاج, او لي زونتربريز ماروكان ولا لونتربرونور ماروكان محتاج اللي يشد بيديه باش يدوز من واحد ليطا كلاسيك ويدخل لو ديجيتال. aujourd'hui le digital il envahit le pays ديالنا, دونك داخل بواحد لا فورس اللي بزاف ديال الناس ما يقدروش يدخلوا, وإلا ما دخلوش غادي يموتوا, داكوغ. سي حنا ما فضلناش اننا نوقفوا داك الصف اللي كيقول اوكي اللي ما غيدخلش للديجيتال غادي يموت دبر راسو, دونك فورسيمون خصو يدخل للديجيتال. لا, حنا اون بونس كو خاصنا ناخذوا بيد هذاك السيد اللي ما قدرش يدخل للديجيتال ونعاونوا يدخل للديجيتال, de traiter les difficultés, de faire des formations, de changer le mindset, de changer les convictions, d'accord, de faire tout pour accompagner avec l'entreprise ou avec l'entrepreneur de transformer son business, d'accord, mais la partie normale, la partie transformation digitale avec le coaching, d'accord. Alors du coup il y a la vision ديالنا, il y a la mission ديالنا, et pour cela كنفيقوا كل صباح digital et on commence bien sûr à proposer nos services et à parler aux entreprises en essayant chaque jour de leur convaincre انهم يموديفيو ويشانجيو المايندسيت ديالهم et l'esprit ديالهم pour passer au digital. هذه la mission ديالنا. انت اللي كتبدا l'entreprise ديالك, il faut que tu trouves une mission اللي غتبقى تفيق على كل صباح ولا تبقى دير على داك الخدمه, d'accord. Sinon tu vas faire n'importe quoi, ou là tu vas juste copier ce que les autres qui disent. Donc هذه الثالثه كاش بالك الفوج غنبقاو نجمعهم. الاولى قلنا déjà de comprendre le contexte, de se mettre à jour, وعرف بان l'entrepreneur 2.0 c'est facile de commencer, وتكون عارف هذا الوقت هذا شنو يطلب بالضبط. الثانيه, d'accord, c'est d'avoir une idée originale. Une idée originale, c'est pas forcément une bonne idée. Là où il y a les bonnes idées, il y a les grands investisseurs et les grandes entreprises. Trouve une mauvaise idée qui est susceptible d'être une bonne idée d'ici 5 ans maintenant. D'accord. Telta, d'avoir une vision claire, d'accord, derrière la chose, le pourquoi. Je le savais dire le pourquoi. علاش انا غادي ندير هاد الخدمه هذه, علاش غادي ندير هاد l'entreprise هذه, d'accord. رابع حاجه c'est les talents. La différence entre le meilleur avantage concurrentiel, كنسمعوا بهذا المصطلح ديال avantage concurrentiel, هو l'avantage اللي عندي انا بارابور للناس اللي خدامين معايا في الميم دومين, d'accord. Le meilleur avantage concurrentiel هو اللي كديرو sur la base ديال لي طالون ديال الناس اللي خدامين معاك. الا كانوا الناس اللي خدامين معاك عندهم ان طالون, une entreprise اللي عندها des hommes avec H majuscule, d'accord, talentueux, وعندها des hommes compétents, automatiquement il arrive à faire sa place sur le marché, ou elle arrive à garder l'avantage de la concurrentielle, ou un avantage concurrentiel, mais les conditions ديالو خاصو يكون durable. دونك الا كنتي كتبازي على واحد الحاجه في البرودوي ديالك ولا كذا, نهار غتمشي داك الحاجه ولا نهار غادي تيميتا, d'accord. دونك une fois تيميتا, une fois ما بقاش عندك ان avantage, وليتي بحال داك لا كونكورون. ولكن un avantage concurrentiel qui est durable et qui est difficilement imitable هو l'avantage concurrentiel اللي كيكون بازي surtout على les talents وعلى les compétences ديال الناس اللي كاينين في وسط الشركه. هذه الحاجه الرابعه. الحاجه الخامسه
داكوغ هي حاجه مهمه حتى هي ولا ليطاب الخامسه اللي خاص الكونساي الخامس اللي نقدر نعطيه لي جون اللي باغيين يبداو لي زونتربريز ديالهم سي سورتو il faut penser à faire un grand business. D'accord. Il faut penser gros. ما تفكرش صغير. D'accord. اليوم في المغرب كلشي كيعرف l'entreprise Glovo.ma. OK. Glovo.ma entreprise ديال la livraison. هذه واحد quelques années كانت une autre entreprise au Maroc سميتها livreur.ma qui a fermé. كان عندها un bon service وكان عندها le même business model ديال Glovo.ma. la même chose. D'accord. ولكن Glovo.ma دابا كانت خدامه وحاضره في شي 3 كونتينون كاين في 3 ديال القارات. Par contre, Livreur.ma, il a fermé, ça fait longtemps. سدات لي بورت ديالها. علاش le même business model وعلاش le même service ما خدمش de la même façon. Tout simplement حيت Glovo ملي بدات دخل فيها أكثر من 23 investisseurs avec un fonds imaginaire. D'accord. هاد لو فون هذا خلى لا كومونيكاسيون تكون قويه، خلى لو سيرفيس يكون دو كاليتي، خلى لا كوفرتور جيوغرافيك كبيره، لي بارتناريا يكونوا صحاح. دونك اوتوماتيكمون في لونتربرونيا لو فون ولا لي فون l'argent c'est un élément très important pour réussir un projet ou le rendre de dimension ماشي غير ناسيونال كما قال السي رشيد، تولي الخدمات والتسويق على مستوى دولي. باش توصل لهاد القضيه هادي خاصك تتبع دوك لي زيتاب كاملين اللي راهم دازو كما قلنا اللي هضرنا عليهم، اللي هما لا فيزيون لي زيدي ainsi de suite. D'accord. Pour arriver à avoir هاد لي فون هادو و كاين سكون ابل فاش كتبان شي اونتربريز وشي فكره مزيانه، هذاك لونتربرونور كيقدر يمشي يدق الابواب ديال لي زانفيستيسور. وكاينين حتى برامج هاد الانفستيسمون ما كيكونش غير مع لي زانفيستيسور، كاينين حتى برامج خاصه ديال التسيير وديال الانفستيسمون ديال الاستثمار ديال هاد الدوله. D'accord. Que vous pouvez bien sûr تقدروا تدقوا الابواب ديالها وتقدر تعاون سواء اون تيرم ديال الماتيريال سواء اون تيرم ديال الفينانسمون ارجون. وان بلوس كاينين دي سوسيتي كيتسموا سوسيتي كابيتال ريسك. هاد لي سوسيتي هادو كيكونوا حاطين دي فون اللي كيستعملوهم لانفستيسمون في دي زونتربريز في دي زيدي فين ما كتبان شي ايدي في المارشي مزيان ولا كذا كيدخلوا سوسيتي كتدخل اوطون كو انفستيسور باش كتعاود تخدم داك الفلوس ديالها كيسميوهم سوسيتي كابيتال ريسك. دونك اوتوماتيكمون عندها ان كابيتال كدير به لي زانفستيسمون. الوغ باش تقدر توصل لهاد الناس هادو خاصك ضروري دوز في هذوك 4 ديال الحوايج اللي قلنا، تكون عندك اون فيزيون اون ايدي اوريجينال كي موفيز ايدي susceptible d'être une bonne idée au futur، تخدم عليها تكون convaincu بها. داكور. وتكون واعي بلونتربرونيا 2.0 والزوبورتونيتي ديالها، وما تقلبش تخدم واحد البيزنس اللي غيبقى صغير لمده ديال 10 سنين باش عاد تبدا تدخل واحد لو مونطون صغير، مي بلوتو تفكر في اون ستارت اب اللي تقدر توصل للانترناسيونال. هذا لو كونسيبت ديال لونتربرونيا 2.0. اللي عنده اي سؤال ولا اي تساؤل في الاتجاه هذا فممكن يتواصل معنا. لا فيديو اللي راح درنا غادي تبقى في الصفحه ديال دار الشباب وغتبقى في الصفحه ديال اش نقدر ندير. فاي واحد استهواه الموضوع بغى يطرح فيه سؤال بغى يناقشه ممكن يخلي ان كومونتير فيه، وانا غنتفاعل ان شاء الله مع لي كومونتير اللي غادي يبقاو فيه ونجاوب عليهم ولو انتهى لو لايف، يعني من بعد حتى ولو انتهى باسبوع ما كاينش اشكال. فالو لايف غيبقى مسجل في الصفحتين بجوج، ممكن في اي لحظه طرحوا السؤال وان شاء الله نجاوبكم عليه. ف شكرا على الحضور ديالكم وشكرا دار شباب المسيره الخضراء مدينه تهله على هذه الدعوه الكريمه، ونتمنى لهم التوفيق ان شاء الله، ونتمنى لهم ان شاء الله يعني عمل مستمر في مجال التطوع. فمساء الخير للجميع، السلام عليكم ورحمه الله